السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بالاخوات المشتركات وغير المشتركات معنا في القناة. ماشي مشتركين معنا في القناة اشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد ان شاء الله. الطريقة تاع اليوم معكم طريقه سربيته بها بال bonnet نتاعها. القماش هذا نتاع السربيته هذا راه ينباع في جميع المحلات، يكون عندكم حتى نتوما راه كاين هذا يدير 65,000 المتر. المهم انا ندير لكم الطريقة وانتم القماش اختيار لكم. المهم انا درت هذا القماش وانتم تختاروا القماش اللي دير. قلت لكم نحتاجوا القماش تاع السربيته، نحتاجوا scratch، نحتاجوا لاستيك، لاستيك هذا الغليظ اللي نديروه في هنا عند السربيته، هنا فوق تجي فوق الدورة تاع الصدر هنا، scratch باش تبلعوها، لاستيك باش نديرو في ال bonnet. غادي ندير لكم bonnet وندير لكم السربيته نتاعها. درت السربيته درت فيها 1.04 سنتيم. انا درت هاد الطول لكن نتوما الطول اختيار لكم، سنتيم 4 سنتيم باش نطوي الطيان تاع لاستيك باش ندير لاستيك نتاعي. الطول نتوما الاختيار لكم، الطول شحال ما تبغيو ديروا، والعرض نتاع السربيته هو يجي فيه 1.80 متر ولا هكا نتاع العرض نتاع السربيته. وال bonnet، ال bonnet نعطيكم العبر تاع ال bonnet. ال bonnet درت فيه هذه البابيو وهذيك باش نقبضوا البابيو نتاعنا. الطول هاي نطويه لكم هكا على زوج، شوفوا مليح بهذه الطريقة، ها هو على زوج. عندها شوية، عندها هكا غير شوية تكسل، ماشي بزاف بزاف لكن هكا غير شوية، ديروها على الجهة اللي تكون تكسل شوية هكا، ماشي على هاد الجهة، ديروها على الجهة نتاع الطول. الطول 35 سنتيم، يعني كان نحلاه يجي 70 سنتيم. هذا اللي نديرو فيه هذه الدورة نتاع الراس هنا. منا هاي هنا 30 سنتيم، هنا نلموه نكمشوه بلاستيك، هنا يتكمش بلاستيك. هذه هنا فين ندخلوا الراس، الدورة نتاع الراس هنايا درت فيها 35 سنتيم، لكن هنا درت 30 سنتيم. المهم هذا هو ال bonnet تاعنا. البابيو نتوما تخدموا البابيو على حسابكم، البابيو كل واحد هاي 20 سنتيم طول و 16 سنتيم عرض، وهذه باش نقبضوا البابيو. المهم نديروا طريقه الخياطة. لكم لاستيك تحتاجوا هذا، ها هو لاستيك، تحتاجوا هذا لاستيك. ندير لكم طريقه الفصاله. طريقه الفصاله فصاله فيه سهلة، ماشي فصاله اللي هاي ال bonnet تاعنا نطويوه هكا، نطويوها على الجهة نتاع الطول. هذه راني طويتها هكا على زوج، قلت لكم هذه هي الدورة نتاع الراس. تجيو هكا، نجيو هنا نطويو هكا، نطويو على تاعنا، تجيو بهذه الطريقة هنا، هاي تجيو هكا ديروا نصف دائرة هكا، ها هي تجي هكا هنايا، تقوسوا ديروا قوس هكا باش يخرج لكم تاع ال bonnet. هذه هاي نجيو هنا، هنا نديرو قلت لكم قوس هكا، نديرو نصف دائرة، ندورو هكا ال bonnet نتاعكم. هاي غير هكا، ها بهاد الطريقة يجي. هذا هو ال bonnet يجي هكا، غير باش هنايا يجيكم في من ديروه في الراس ما يجيكمش gonflé. تخدموه بهاد الطريقة، ها هو يتخيط هكا، يتخيط هنا، تخيطوه تبديو من الخياطة، تبديو من وتدوروا هكا هنايا، هنا تحبسوا. قبل ديروا لهنا تكفوا، ديروا كفه هكا صغيرة هنا، وديروا لاستيك، ديروا سطوره تاع لاستيك، ديروا 4 ولا ديروا سطوره تاع لاستيك، وتوليو تلموا ال bonnet نتاعكم، توليو تخيطوه. كي تخيطوه تخيطوه هكا، نوليو نديرو الفصاله نتاع السربيته. السربيته عاود ديروا لها نصف دائرة. السربيته بهذه الطريقة، السربيته نتاعنا نجيبوها هنا هكا، راني طويتها على زوج، هاي راها مطويه هكا على زوج. هذا اللي يجي في الامام هنا، تجيو هكا، هاي تطويوها هكا على زوج بهذه الطريقة. شوف ديروا عاود نصف دائرة، تجيو منا هذه الجهة، تجي هنا، هاي هنا الجهة الفوقانيه، ننزلوا هكا، ما تقصوش نتوما غير تبعوا هكا هنا، ونجيو هنا. كي نوصلوا هنا نديروا نصف دائرة، يجي هنا تجي مقوسة هكا. غير هنا ديروا، غير هنا تقوسوها هكا. هكا بهاد الطريقة ديروا نصف دائرة، نتوما ما تقلعوش منها، من راها مكفوفه. خليت لها الكفة تاعها، غير هنا ديروا نصف دائرة بهاد الطريقة. درك تقصوا هكا. تقوسوها غير شوية هكا باش تجي باش هاي. شوف ما قلعتش، قلعت غير شوية، دورت درت غير في الجهة التحتانيه هنايا، درت قوس هكا، ديروا نصف دائرة. هذه هي بهذه الطريقة، هذه هي الفصاله نتاعها. الفصاله نتاعها قلت لكم سهلة، كي تجي هكا. ها شوف كي تجي مطويه منا، تجي في الامام هنا تجي دايرة، هاي في الامام تجي عاطيه نصف دائرة هنا وهنا في زوج. نديروا طريقه الخياطة نتاعنا تاع السربيته. تعبروا من تحت الابط، من تحت الابط تما تعبروا باش ديروا لاستيك نتاعكم، ديروا لاستيك نتاعكم تشوفوا على حساب اش تبغيوه مزيان. درت 90 سنتي، نكفها قبل هنا، ديروا قبل ديروا الكفة في الجهة اللي دورنا، تبديو من تم هذيك الجهة اللي قوسناها من تحت، تبديو ديروا الكفة هاي، تطويو طية وحده هكا. اللي عندهم السورجي يديروا السورجي، يجي احسن السورجي. بسم الله. هاي دروك ندير الكفة نتاعي هاي بهاد الطريقة. كملتها، هاي قوستها الجهة اللي قوسناها، كفيتها. نديروا لاستيك نتاعنا، لاستيك نتاعنا ديروه بهاد الطريقة. هاي نكف السربيته نتاعي، هاي تكفوها على حساب لاستيك، ديروا لها كفه على حساب لاستيك. هاي ندير لها الكفة على حساب لاستيك، نكفها ونزيدو نكمل. هاني كفيت السربيته تاعي، هاي كملتها. درت كفه على حساب قلت لكم ديروا على حساب العرض اللي يكون عندكم تاع لاستيك. دروك شوفوا مليح معايا هنا، نتكك السربيته لاستيك. هاي هاي هكا بهاد الطريقة. دروك نخيط هنا، هاي نخيط هنا قلع الساك. ها هو خيطت لاستيك نتاعي، عاود نخيطه هنا بهاد الطريقة. قلت لكم هنا تعبروا، كل واحد يعبر. نقبض هاك، ديروا لاستيك تقبضوا وتعبروا، كل واحد يدير العبر اللي عنده هاك بهاد الطريقة. دروك عاود نخيط هنا، هاي جاني لاستيك هذاك هو. دروك نخيط عاود لاستيك هذا، خيطه عاود منه، خيطه ونديروا scratch، scratch باش تقبضوه. ها هي كملت عاود لاستيك تاعي هنا. لاستيك تقبضوه مليح. دروك واش ديروا؟ درك تخيطوا scratch نتاعكم. السربيته نتاعنا تجي بهاد الطريقة. تعبروا عاود على حساب الدورة اللي باش ديروا عليها scratch، وديروا ها وديروا scratch تاعكم، ديروا واحد هنا وديروا واحد هنا باش يقبض لكم هكا بهاد الطريقة. هنا يجيكم scratch هنا ويجيكم هنا، نتوما تعبروا على الدورة اللي فوق الصدر، تما تعبروا اللي عند الدورة نتاع الحرده نتاع البال، تما تعبروا ديروا scratch، شوفوا شحال يقبض لكم. ندير scratch تاعي ونزيدو نكمل. الطريقة تاع scratch، لصقته، ها هو لصقت scratch نتاعي هنايا، ها لصقوه هكا. بهاد الطريقة. هاهي باش تقبضوا السربيته كي تجي كلوها تقبضوها على الجنب بهاد الطريقة. لصقت وحده من هنا من الفوق وحده من تحت باش يقبضوا. هاي يجي هكا، تجي على هاد الجنب. هاهي السربيته نتاعنا تجي هكا بهاد الطريقة. درك واش باقي نخدم؟ باقي لي نخدم ال bonnet. كملنا السربيته، نديرو درك الطريقة نتاع ال bonnet هكا. هاي الكف هكا، شوف جبدوا لاستيك لبرا. هادي راني نديرها الكفة، لكن نديرها مع لاستيك باش نجبد لاستيك نتاعي ونولي ندير لاستيك خطوطه. هاي نولي ندير لاستيك هاي بهاد الطريقة هكا. دوك تخليو لاستيك تاعكم تخليوه لداخل، خيطه هنا باش ما يطيرش هكا. هاني مزيره دوك لاستيك نتاعي، دروك نزيد نكمله في ال bonnet بهاد الطريقة. ها دوك لاستيك ما يخرجش، تجبدو على حساب الدورة نتاع الراس هكا. تميزوا هنا الا يجيكم على حساب الدورة نتاع الراس. شوف هنا تشوفوا على حساب الدورة نتاع الراس نتاعكم، وتوليو تزيدوا تكملوا لاستيك هاي بهاد الطريقة. هاني خيطت لاستيك نتاعي. درك واش نديرو؟ درك هاي ها هو خاص يجيكم على حساب الدورة نتاع الراس نتاعكم هكا. درك ندير لاستيك، ندير من بعد واحد زوج هكا 4 سنتيم ولا، وندير خط اخر تاع لاستيك. شوف دروك ديروه غير من الفوق. ها هي تبعوه عاود على حساب قد اللي درتوه في الاول. ها درك نخيط لاستيك تاعي هكا. هاهي درك تتمشاو وتجبدوا هكا. هاي خاص تقبضوا لاستيك تاعكم هنا هكا. هاي بهاد الطريقة ندير 3 سطور ولا 4، ندير 3. هاني كملت، نزيد عاود. هاي يخرج لكم هكا بهاد الطريقة يخرج ال bonnet تاعكم. هاي نزيد خط، تزيدوا عاود واحد 4، تبعدوا 4 سنتيم بيناتهم او 3 سنتيم، نتوما عينكم ميزانكم على حساب الاختيار تاعكم. هاي هكا هكا بهاد الطريقة. عاود ديروا لاستيك كي اللي درنا كيف كيف. عاود تمشاو جبدوا لاستيك اللي عندكم، ما تجبدوش واحد الجبده تخليو على حساب الدورة نتاع الراس. بهاد الطريقة. هاي دروك نزيد نكمل، نزيد خط نتاع لاستيك ونزيدو نكملو ال bonnet تاعنا. كملت لاستيك تاعي. هاي درت واحد هنا، درت عليه الكفة ودرت هنا 3. هاي دروك نلاقيو ال bonnet تاعنا هكا بهاد الطريقة. هاي تخيطوه دروك عادي. قلت لكم لاستيك تخليوه، ماشي تزيروا لاستيك وتقولوا ال bonnet ما جانا ضيق. لاستيك تخليوه على حساب الدورة تاع الراس، تعبروا في الدورة تاع الراس تاعكم لاستيك. هاني كملته. bonnet ساهل هذا للدوش، كي تدوشوا تلموا به شعركم. الطريقة تاع البابيون تاعنا ها هي، خدمت البابيون تاعنا، درت له هاد les boules هنايا، تقدروا تموديفيوه اي حاجة عندكم. تلصقوا، هاهي لصقته بالمسدس اللاصق هنا، طويت ودرت هنا لصقته بال pistolet، دروك لصقه هنا. تلصقوه، تبغيو تلصقوه بال pistolet، تبغيو تخيطوه بيديكم، اختيار ليكم. دروك لصقه، تخليو ال colle تذوب مليح. ها هي دروك لصقه هنا، ها هي لصق هنا، تلصقوه مليح. ها هو ال bonnet تاعنا، ال bonnet تاعنا كملته، هذا هو مع السربيته تاعنا. ها هو ال bonnet تاعنا تاع الدوش مع السربيته. نوريكم النتيجة في المانكا. السربيته تاعنا نتاع الدوش او نتاع الحمام كملتها، هاي même ال bonnet تاعنا، ها هو ال bonnet، ال bonnet جا شباب، يجي هكا بهاد الطريقة يجي ال bonnet. هاي شوفوا هنا قلت لكم ديروا لاستيك على حساب الدورة نتاع الراس. ها هو هنا هكا، ها هو ال bonnet تاعنا، هذا ال bonnet تاعنا نتاع الدوش. والسربيته تاعنا هاي هنا درت لها هاد ال motif. تقدروا ديروا اي حاجة تكون عندكم، تقدروا ديروها ديكوريو بها. تقدروا قلت لكم ديروا هنا اي سفيفه عندكم، تبغيو تزيدوا اي galop يكون عندكم تقدروا تخدموه. شوفوا هنايا هاي هنا، هاي جات هنا، تجينا هنا جانا القوس، هذا القوس اللي درته اللي قوسناه، ها هنا هاي جا هنا، وهنا ها هو جناه. هذه هي النتيجة النهائية نتاع السربيته نتاعنا نتاع الدوش او نتاع الحمام. جات شابه، الطريقة نتاعها سهلة وغير مكلفة، تخدموها وحدكم احسن من اللي تشريوهم محلات باغلى ثمن. هاي ها شوف، ها هو scratch هنا، درت لها هنا scratch، ها هو هنا scratch درت هنا وعاود درت هنا هكا، تقبضوا هكا، وهذه هنا تجي جنب، تجي هكا تقلبوها ديروها على الجهة نتاع الجنب. لاستيك تعبروا الدورة هنا، لاستيك تعبروا هنا، تعبروا الدورة اللي تحت الحرده نتاع الباط. هذا لاستيك ديروه على حسب، تشوفوا على حسب شي يجيكم وديروه هنا في السربيته. هذه هي النتيجة نتاع السربيته نتاعنا، النتيجة نتاعها النهائية. السربيته نتاعنا جات شابه، وان شاء الله حتى نتوما تعجبكم، الطريقة تكون عندكم مفهومه ان شاء الله. قلت لكم نسيت نقول لكم حاجة، القماش شريت متر ونص، متر ونص تاع قماش، خدمت لي السربيته وخدمت لي ال bonnet، ويبقى لكم باش تخدموا، تقدروا تزيدوا تخدموا بونيات اخرين منهم، ولا تخدموا اي حاجة تبغوا تخدموا بها تخدموا. المهم شريت متر ونص تاع قماش 65000 المتر. كاين بزاف البنات اللي بغيو يسقسيوني شحال نبيعوها. خدمت وبعت، هذه خدمتها لينا للدار. المهم نتوما كون تبغيو تخدموا تحسبوا خدمة يديكم، وخدمه يديكم 50000، خدمة تاع يديكم 50000، وتزيدوا تحسبوا القماش وتشوفوا شحال تجيكم. هذه هي النتيجة النهائية تاع السربيته نتاعنا، ومع السلامة، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.